Oui السلام عليكم حاجة، كي راكي ça va لاباس؟ لاباس ولدي الحمد لله يا ربي. هذه بنتك؟ هذه شنو دخلك فيها تسقسي فيها على بنتي؟ مالك؟ اكي الحاجة يسقسيك sans être curieux، متزوجة هي؟ انت تخدم مع اساس ولا تسقسي على اللي يجيب بنتها ولا؟ ها مالك ولدي؟ تسقسي فيها على بنتي مقبلك تشوف فيها وتخزر، خليتني انا تشوف لي في بنتي؟ علاك تشوف في بنتي؟ بنتي متزوجة. عم تزعفيش راني نقصر معاك. لا الا كاش ما خاصك حاجة راني هنا، انا نطير ونبغي ندير الخير. اسمعي، تبغي تشري bon ولا تبغي منا ولا تبغي تفليكسي ولا تبغي تشري ليمون حاجة باردة نجيبها لك، راني هنا. ما خاصني والو ولدي. يا زينة الرملة عالية. احسن حاجة ديريها قابلي البحر ديك البعيد، c'est vrai ما كانش احسن حاجة درناها كي جينا. ايه عندك شكون راجل هذاك الصامت parkingueur هذاك؟ واه كبير كي بالك جيت خارجه من الدوش. واحد الصامت غير يهضر، اعطيني ال numéro اعطيني ال numéro. قبيلة كنا داخلين انا وماما درنا problème لبالكي شوية وعلى جالها كانت غادي تبدل كاع ال complexe. صامت هو ده راجل. السلام عليكم، ça va؟ كاش قهوة ما تعرضونيش؟ هذا لاتاي. هذا لاتاي، نشرب لاتاي، انا نموت على لاتاي. انا كي انا موديل تاع صحراء، انا normalement انا نزيد. قالت لك مريض دروك، انا لو كان يجي يشوفك دروك ماما ولا راجلي ماشي نوقع في problème. واه المشكل واه واه واه. انت يا البنات تاع ال complexe كامل تهضر معاها. انت يمشي تاع قبيلة تاع الدوش. عباكم ça va راكي غاية؟ لا انا تما كيما هكا، انا شوفي تاع كي ندير، انا نقيس الشبكة في البحر ونبكي على الزهر، تما اللي تحكم الاولى راني معاها. نهضر معاهم كامل اللي صافي. وانا باغي نتزوج اختي، باغي نتزوج وراني باغي نطيح زعما كي يكون في مراة ني تصرف كيف ما التعاون، ماشي مانيش باغي ندي وحده اللي تتعاون هي والزمان عليا، راني باغي نتعاون وحده نتعاون انا والزمان عليها، كيف فاهمه ولا لا؟ انت يا اختي والله. المهم كي نديرو؟ تعطيني ال numéro على الشيطان. وراكي تشوفي الشيطان رانا غير وحدنا. متزوجة ما يهديك. شبيك زوجة مرة عمرها ما تتزوج بواحد، toujours تتزوج بربعة وواحد رد سكوت. واه تبدلت. نتوما في l'Algérie راه عندكم الحق، راكم عندكم اللوطو، autorité خدمة، راكي فاهمة، عندكم كلشي كاع les avantages. هادي شي دخلها في تزوج ربعة. هاو صاي دروك غتبدلت صاي، راهي بالمقلوب، كلشي بالمقلوب يا يعقوب. صح ترمي واللي جات هذيك هي. واه هذيك هي. الطفلة ماشي حتجي، ودوك تجي الوالدة تاعها ما تحبش. لا الحاجة خرمتها ما تخافيش، ما خصك والو. نشري لك زريعه. ما تشري لي زريعه خويا. maïs خويا غيرو. غادي انا نمشي خوك. عيد نجرب انا وندير بالقلب هذيك البيضة انا نجرب الصبور. عيد نجرب وندير بالقلب هذيك البيضة انا نجرب الصبر. بقيت انا وحيد وحسن. ça va؟ شنو خاصك؟ يا سيدي انت مالكش انت راكي mariée، راكي تقولي بلي mariée ومنا اخويا جيبي لي وحده تشبه لك. دبري لي وحده، دبري راسك. انا سقت فيك صاي ما غاديش نطلقك. دبري لي اختي. ما كانش كاع وحده هكا. ما كانش، ماشي problème تاعي، ماشي problème تاعي. تعطيني غير التليفون غير هكا نسمع la voix ولا. شو صاحبي؟ شو نديرها شو نديرها؟ هذا غير parking. الحاجة راني نسقسي فيها من الطريق. سقسيهاش مرت راجل هذه، سقسي اي راجل. احترمونا شوية يا عمي، احترمونا صاحبي شغل هذا. راه من الصباح. الحاجة على كي ديري هكا على هذا شكون؟ هذا شكون؟ هذا العربي اللي قدم نفسك انت شكون؟ انا نعس الوطن، عساس الوطن. راك داير زربوط هنا في المخيم. شنو كدير لي هكا على وحش ما روحك راه كبير تايا. الحاجة ماكش عاقلة عليا. نهضر معاك صاحبي، حشمتونا بالعمي يعني هذا ما كان لا تونس هنا في الجزائر الاولى، حشمتونا بالعمي شو ولا هذا؟ روح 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 طقع، خليه يروح ليا. روح روح روح. علىكم ديروا لي هكا، انا mineur. انا mineur روح. راني نعس لك اللوطو تاعك. انت mineur، انت راك انت جيت mineur. عساس على ال parc، عساس هذا ما كان. صاي طاق اخي، ما تعاودش خويا برحمة الوالدين، ما تعاودش خويا. هذه الجزائر تاعنا اللي نحافظوا عليها خويا. صحيت خويا الله يحفظك، سمحي لنا الحاجة. روح ما تعاودش، ها روح صاحبي ما تعاودش. خلصني معاك. خلصك خلصك parc. شو اتصلي بالشرطة وصاي. اتصلي بالشرطة. يا زينة الرملة عالية.